السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في يوميات ام شمس. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، كنتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. فيديو جديد، وصفه جديدة عبارة عن العصير. غنشارك معكم واحد العصير اليوم، يا سلام، عصير منعش بدون ليمون بدون الحامض، يعني واحد العصير كلشي كيبغيه وكلشي كيحماق عليه. كما كتعرفوا دابا راه مع الصاد ومع الحرارة راه كيبغيو الواحد كيبغي غير داكشي البارد. وانا رجعت معاكم، سمحوا لي الا غبرت عليكم، راه كانوا عندي شي ظروف، هذاك الشيء علاش ما بقيتش كنلوح في القناة. وان شاء الله انا راجعه معكم دابا، وكما كتعرفوا راه الحرارة دابا الصيف، وان شاء الله غنولي نشارك معكم اكلات صيفية، غنشارك معكم ان شاء الله العصير، العصائر ان شاء الله. رجعت لكم غير الجديد ان شاء الله، ويلا نبداو على بركة الله. وكنشكر الناس اللي داخل الوطن وخارج الوطن، كنشكركم على التعاليق ديالكم الزوينة وعلى الدعم ديالكم، راه نتوما اللي كتشجعوني صراحة التشجيعات ديالكم هما اللي كيخليوني حتى كنتحرك نجيب لكم، كنفكر نجيب لكم الجديد. ويلا نبداو على بركة الله. عندنا هنايا جوج خيزوات كبارات الجزر، من بعد ما قطعناه بهذه الطريقة هذه، من بعد ما كنقطعوه كنسلقوه، كنديروه مع شوية سنيده، كنخليوه حتى كيبرد مزيان. عندنا هنايا جوج دانون، هما دانون ديال الاناناس. عندنا هنايا 4 المعالق ديال سنيده، 4 المعالق. عندنا هنايا الخيار، 3 الخيارات كنقطعوهم بهذه الطريقة هذه. عندنا هنايا 3 الخوخات، الخوخ حتى هو كما كتعرفوا راه كيجي زوين في العصير. وكما قلت لكم راه غتجربوا هذا العصير راه غادي يعجبكم، وراه منعش وبارد ولذيذ، كيجي واحد المذاق فيه يا سلام. واللي ذاقوا عندكم راه ما غاديش يقول لك راه درتوه بالماء ولا درتوه بدانيت، غيسولكم غيقول لكم اشنو درتي فيه، اشنو درتو فيه. ويلا نبداو على بركة الله، من بعد غنرجع معكم. احنا رجعنا معكم من بعد ما جبنا الخلاط الكهربائي باش نطحنوا فيه العصير ديالنا. هاشوار دابا غادي نحلوه من بعد ما غسلناه مزيان، غنضيفو الخبز ديالنا، غنضيفوه هو الاول، غنضيفو معاه معلقه ديال دانون، نضيفو معاه جوج معالق ديال سنيده. كما قلت لكم هاد العصير البنات راه جربوه وغادي تعرفوه، كيكون فيه واحد المذاق يا سلام. الخيار ما غاديش نضيفوه كامل، غنضيفوه شوية بشوية حيت باش ما تعمرش لينا الخلاط الكهربائي ديالنا. من بعد غادي نضيفو ليه الماء، الماء راه مثلج، خاص يكون الماء بارد مزيان باش يجينا العصير ديالنا منعش، يجي بارد مزيان. كما قلت لكم الماء على حسب نتوما شنو بغيتو، واش بغيتو يكون خاطر شوية ولا يكون. حنا رجعنا معكم العصير ديالنا مزيان، دابا خلينا العصير ديالنا حنا من بعد نرجع معكم. من بعد ما قطعنا الخوخ ديالنا غادي نطحنوه حتى هو، غنضيفو ليه دانون. كما قلت لكم راه كيجي يا سلام، كيجي واحد المذاق فيه، واحد العصير كيجي منعش. غنزيدوه شوية ديال الماء، كما قلت لكم الماء على حسب، انا درت فيه لتر ونص ديال الماء، وانتم على حسب بغيتو تزيدوا ديروا 2 لتر ديروا، بغيتو ديروا غير لتر، بغيتو ديروا لتر ونص، يعني قد ما قلل الماء كيجي المذاق ديالو كيجي زوين. من بعد غنطحنو غنرجع معكم. احنا رجعنا معكم من بعد ما طحن العصير ديالنا، ها هو كي كيجي داك ديال الخوخ، غادي نضيفوه مع الجزر مع الخيار. ها نتوما كما كتشوفوها راه كيجي عاقد وكيجي واحد العصير يا سلام، وكيعطي كمية كثيرة. شوف راه مازال غنزيدو فيه شوية الماء حيت جاني بزاف عاقد بزاف. هانتوما راه كيجي واحد العصير يا سلام، كما قلت لكم جربوه وغادي راه ما غاديش تستغناو عليه، غتبقاو ديما تصايبوه، والوليدات راه كيتسناو كيعجبهم، كيتسناو امتى غادي يشربوه. راه بارد وكيجي لذيذ. من بعد نرجع معكم. احنا رجعنا معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديال العصير ديالنا كي كيجي. نعم ذوقيني شميشه، انا غادي ندوقك، انا غادي نسالي غادي ندوقك. كما قلت لكم راه كيعجب الوليدات، كيعجب الكبار والصغار، كيجي منعش هذا العصير، كيجي يا سلام، كيجي رائع رائع رائع. انا غادي نكب لك شميشه، غادي نعطيك، وراه كيعجبها بزاف، كيعجب هذا العصير. وهي تهضر معكم شميشه. ياك دابا هاد العصير صيبناها بس نتغداو الطاجين ونشربوه معاه ياك. وما بعد خوب وما بعد قلب، ديروا like و subscribe والقلب. وهانتوما كما كيجي راه كيجي يا سلام، كيجي واحد العصير منعش. وكنتمنى هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء الفيديو مقبل ان شاء الله.